Bonjour, معكم مهدي الحضيري. Donc lauréat de l'ENCG en audit et contrôle gestion bac plus 5, ENCG جديدة. Donc je suis un nouveau membre من la team ديال EcoAcro. هاد لا فيديو هادي غتكون ديستيني للناس اللي مازال لقاو دي بروبليم في لي كونكور دو ماستر، يعني مازال ما ضمنوش ان ماستر. دونك هادي غتقدر تنفعكم بزاف، تبعوا معنا. اللي كنتي اول مره كتشوفني هاد لاشين نديرها بارتيكوليرمون aux étudiants économistes qui veulent exceller dans leurs études. ندوي على study tips, productivity tips. J'enseigne la comptabilité approfondie, les matières de finance audit. كندوي على les grandes écoles et les différentes carrières qu'on peut opter comme étant des économistes. Si بغيتي plus de vidéos de moi, abonne-toi à la chaîne et n'oublie pas d'activer la clochette. المهم كما كتعرفوا كاينين بزاف ديال لي ماستر في المغرب، كو سوسوا في لي زو ان سي جي، لي فاكولتي، كاع لي زيتابليسمون الاخرين. دونك اول حاجه بالنسبه ليا بور ريوسير بور ديكروشي ان ماستر خصك تكون عارف راسك شنو باغي، وفير ان دياغنوستيك، شكون عندك درايه بلي كومبيتونس ديالك، شنو الحوايج اللي كتميتريزي، شنو الحوايج اللي ما كتميتريزيش، باش تقدر انت تمشي تقصد لي كونكور دو ماستر، لي زيبروف لي كونكور ديالهم باش يكونوا قرابين لا فورماسيون ديالك وقرابين لي كاباسيتي وقرابين لي زومبيسيون لي زوبجيكتيف ديالك. داكور. دونك اول حاجه كاينين قدامك دي ماستر، كاين دي ماستر د لا فينانس، دي ماستر اوديت كونترول جيستيون، اوديت كونترول جيستيون سيستيم d'information, CCA, master ديال management de projet, entrepreneuriat, tout ce qui est banque, finance, assurance. Donc garde les masters هادو. انت déjà عندك une idée préalable على les capacités ou les moyens ديالك. Donc de préférence تمشي les masters اللي اول حاجه عندك يعني باغي دير فيهم ان اوبجيكتيف، باغي دير فيهم ان افنير. تقدر تكون باغي دير ان ماستر عندك دي زوبجيكتيف لو دومين ديال لا فينانس، باغي تكون ان اكسبير كونتابل، باغي تكون ان ديريكتور ادمنستراتيف فينانسي، باغي تكون ان اوديتور جونيور، باغي تكون ان كونسلتون. دونك اوتوماتيكمون خصك تكون عندك هاد لا فيزيون ديال انك دير ان ماستر اللي عنده علاقه بهاد لي سبيسياليتي وهاد لي زوبسيون هادو. دونك كونسيرنون لي ماستر ديال براتيك، يعني تو سكي فينانس، كونترول جيستيون، اوديت، اللي خصكم يكون عندكم دي كومبيتونس لا كونتابيليتي، في l'analyse financière, في la finance d'entreprise en général. عندهم bien sûr des rituels, des protocoles de préparation. وكاين لي ماستر ديال tout ce qui est commerce, tout ce qui est management de projet اللي غالبا تيكون لو كونكور على شكل ديسيرتاسيون. تما عندهم دي بروتوكول، عندهم دي تكنيك دو بريباراسيون خاصين بهم. دونك اول حاجه خصك تعرف فرق ما بين هاد لي دو زيليمون هادو. tout ce qui est finance, pratique, contrôle, gestion, audit, qui est dissertation, tout ce qui est question directe, tout ce qui est question de réflexion, entre parenthèses, commerce, management de projet, entrepreneuriat. Donc concernant les masters اللي عندهم علاقه tout ce qui est gestion, finance, audit, contrôle, gestion. اول حاجه خصكم تعرفوا كاين دي ماتيير اللي غالبا كيبقاو تعاودوا فيهم كاملين، بحال لا كونتابيليتي، بحال لا فيسكاليتي، وبحال لاناليز اي جيستيون فينانسيير. هاد لي 3 ماتيير هادو ولا هاد لي ماتيير هادو كيكونوا بزاف، كيبقاو تعاودوا بزاف في هاد لي كونكور دو ماستر. الوغ الا كنتي باغي هاد لي كونكور، الا كنتي باغي تو فيز ان ماستر من هادو، اوديت كونترول جيستيون، اوديت كونترول جيستيون سيستيم دانفورماسيون، سي سي ا، خاصك تخدم على هاد لي ماتيير، خاصك تعطي الاولويه لا بريوريتي لهاد les matières, la comptabilité, bien sûr, la logique comptable, il faut passer des écritures comptables, il faut analyser des opérations, la fiscalité, l'IS, l'IRTVA, bien sûr, كيفاش كيتحسب l'impôt, bien sûr, خصك تكون عارف les mesures fiscales اللي تخداو في le projet de la loi de finances. Donc automatiquement, il faut prendre en considération les éléments. L'analyse financière et gestion financière, donc l'analyse financière, diagnostic, كيفاش دوز من une logique, une information comptable, une information financière, le passage من balance, CPC, l'état des soldes de gestion, le passage من un bilan comptable, un bilan financier ou un bilan fonctionnel. Également gestion financière, bien sûr, ce qu'on a fait les ratios, la gestion financière, les choix d'investissement, كيفاش نقدر نعرف ان هذا البروجي واش رونطابل ماشي رونطابل via le calcul ديال un certain nombre de paramètres بحال la vente, bien sûr de critères بحال la vente, tiers, DRCI الى اخره. كاين حتى لي choix de financement، ملي غنعرف ان هذاك le choix d'investissement le plus adéquat بالنسبه ليا، je dois trouver l'option يعني de financement. شنو هو le moyen de financement اللي غادي نفينونسي به، واش ان emprunt ولا crédit bail الى اخره. دونك هذا من جهه. دونك هنا بالنسبه للناس اللي باغيين لي ماستر tout ce qui est finance, contrôle, gestion, comptabilité, audit، هاد لي زيليمون هادو خاصهم يتميتريزاو بزاف. bien sûr on doit pas entrer dans les détails، ما خصكش تدخل في لي ديتاي بزاف حيت جيتي تعمق في لا كونتابيليتي ما غاديش تسالي. لا فيسكاليتي لا ميم شوز، لا فينانس دونتربريز لا ميم شوز. جوست il faut ديروا des exercices, des applications اللي غادي يمثلوا لكم كل شابيتر. باغ اكزومبل مثلا في لو شابيتر ديال الياس ما غاديش تكون مزيان انك تبقى تخدم بزاف الياس، حيت الياس ما غاديش يسالي لي زوبيراسيون، ما كيساليوش واش اغي انتيغري ولا ا ديدوير. دونك جو فو كونساي انكم تخدموا ان اكزرسيس اللي يكون جينيرال، اللي يقدر هو اللي يمثل لكم الياس، يعني بالنسبه لكم هو غتبازا
basons عليه bien sûr les épreuves le concours ديال الماستر ديالكم. La même chose بالنسبه la comptabilité, que ce soit la comptabilité générale ديال les travaux de fin d'exercice, les amortissements, les provisions, la régularisation des charges et produits, وحتى في les premiers chapitres ديال la facturation, les effets de commerce, transport, هذوك les écritures comptables, les usuels, d'accord. Donc غالبا هاد لي كونكور هادو ديال لي ماستر تيكونوا على شكل des études de cas, des exercices ولا يقدروا يكونوا كاع des mini applications, يعني ماشي des applications, des études de cas كبار يعني. Donc il faut analyser, خصك توظف لي كاع لي compétences ديالك في هذا لو دومين هذا باش تقدر ان شاء الله تجيب هاد لي كونكور هادو. خصكم تردوا البال واحد القضيه، هو انه ممكن يكونوا دي كيسيون دو ديسيرتاسيون ولا دي كيسيون دو كور. تقدر مثلا يسولوك في لي برينسيپ كونطابل، يسولوك مثلا في دي ميزور بريز au niveau de la loi de finances 2019, projet de la loi de finances 2019. Donc ممكن يكون une question de dissertation على l'audit contrôle gestion, l'apport du contrôle gestion في la performance de l'entreprise, ou là le rôle de l'audit de la gouvernance في la performance organisationnelle. Donc ممكن يكونوا des questions de rédaction bien sûr. Et هو الاحتمال ديالهم يكونوا des questions de rédaction شويه قل من les questions de des études de cas ديال la comptabilité وديال la finance اللي هضرنا عليهم قبيله. داكور، هذه من جهه. دونك ندوزو لي ماستر اللي عندهم علاقه بالفينانس دو مارشي، tout ce qui est banque, finance, assurance, actuariat et finance. هاد لي ماستر هادو غالبا كيبغيو des connaissances في les mathématiques, des outils mathématiques appliqués في المانجمنت appliqués في la gestion des organisations et des entreprises. ملي كنقول لك les outils mathématiques, l'application خصها يكون عندك les statistiques descriptives. Par exemple مثلا في الماستر ديال l'actuariat et finance خصو يكون عندك des compétences les statistiques descriptives, les probabilités, les statistiques inférentielles, la recherche opérationnelle, les mathématiques financières. Donc الا كنتي كتحس براسك انك قادر تعطي في هاد لي زوتي ماتيماتيك وعندك ان اسبري داناليز entre parenthèses mathématiques وكيعجبك هاد لو دومين ديال لا فينانس دو مارشي، كاينين بزاف ديال لي ماستر في هاد لو سونس هذا اللي ممكن انك دوزهم وعندهم اون بلو غروند فالور في لو مارشي دومبلوا. دونك ماشي دي ماستر اللي ما عندهمش دي ديبوشي بزاف. دونك هاد لي ماستر هادو كيكونوا على شكل دي زيكزارسيس، دي ابليكاسيون في دي زيكزارسيس في لي ماتيماتيك، ستاتيستيك، probabilité, statistique descriptive, calcul ديال لا médiane, la moyenne, l'écart type, la variance, statistique inférentielle, l'échantillonnage, estimation, les tests d'hypothèse, la recherche opérationnelle, la méthode de simplex, la méthode graphique, bien sûr la résolution des équations. Donc il شفتي راسك انك عندك دي كومبيتونس في هاد لي زوتي ماتيماتيك، هاد لي ماستر هادو يقدروا يكونوا بالنسبه لك اون اوبورتونيتي ا نو با راتي. دابا ندوزو لي ماستر اللي غالبا تيكونوا دي كيسيون دو ريداكسيون ولا دي ايتود دو كا، سا ديبون على لا سبيسياليتي ولا لوبسيون. دونك كاين دي ماستر ديال ماركتينغ كوميرس، هاد لي ماستر هادو ما جو بونس با واش انك غادي تلقى فيهم لا كونتابيليتي ولا فينانس. دونك سي تو فيز هاد لي ماستر هادو غادي تضيع لي زيفور ديالك الا بقيتي كتخدم بزاف لا كونتابيليتي ولا فينانس دو مارشي ولا لي زوتي ماتيماتيك. جوست خص يكون عندك دي كونيسونس في الماركتينغ، الدومين ديال الكوميرس، لا لوجيستيك. دونك حاول تجمع دي كونيسونس، شوف ان كور ديال لا لوجيستيك، ان كور ديال الماركتينغ اللي يقدر يكون فيه دي كونيسونس بازيك، حيت غالبا تيكونوا هي دي كيسيون ديريكت ابروبو ديال واحد لو كونسيبت ولا comparaison entre deux éléments ولا شي حاجه بحال هكذا، ولا دي كيسيون دو ديسيرتاسيون bien sûr واحد le concept ولا واحد le vocabulaire bien précis, ou une question de dissertation اللي عندها علاقه بالactualité في l'économie ولا في المانجمنت bien sûr actuel ديال les organisations. Donc ممكن كما قلت لكم يكون dissertation, des questions de cours, ولا ممكن يكون bien sûr des questions de réflexion, ولا ممكن يكونوا des études de cas, يعطيك des documents و tu analyses bien sûr en fonction de les informations اللي كاينين في هذوك les documents en fonction des d'accord. Donc كاينين دي زوتر ماستر، كاينين دي ماستر اللي عندهم علاقه بالماركتينغ اي كوميرس، ماركتينغ اكسيون كوميرسيال، ماركتينغ كوميونيكاسيون الى اخره. وكاينين دي ماستر اللي عندهم علاقه بلا لوجيستيك. هاد دي ماستر اللي عندهم علاقه بلا لوجيستيك بيان سور ملي كنقول كوميرس ماركتينغ كندخل حتى الكوميرس انترناسيونال. كونسيرنون لا لوجيستيك كاينين دي ماستر ديال لا لوجيستيك، جو بونس كاين واحد لو ماستر في لا فاكت سيونس، لي فاكولتي دي سيونس جوريديك ايكونوميك سوسيال اللي عندهم علاقه بلا لوجيستيك اي ترونسبور. دونك اوتوماتيكمون هاد لي ماستر ديال لا لوجيستيك كيكونوا فيهم دو فولي، ممكن يتحطوا دي كيسيون عندهم علاقه بلي ماتيماتيك، لي زوتي ماتيماتيك بحال لي بروبابيليتي، لي ستاتيستيك، حيت ان لوجيستيسيان اي سونسي دو كونيتر هاد لي زوتي في الترونسبور، سورتو في لوبتيميزاسيون ديال لي كو دو ترونسبور الى اخره. وكاين دي فوا كيحطوا دي كيسيون دو ديسيرتاسيون، دي كيسيون ديريكت، يعني كيسيون في لا لوجيستيك، logistique d'approvisionnement, donc la culture générale, je note les mesures prises dans la logistique au Maghreb ou au niveau international.
D'accord. Donc هادو les masters ديال la logistique. وكاين des masters اللي عندهم علاقه بالentrepreneuriat, management de projet. Donc de préférence ce que je vous recommande ان هاد لو كاد ديال هاد les masters هادو تحاولوا تقراو juste على l'intitulé. Par exemple عندك ماستر ديال l'entrepreneuriat, management de projet, حاول دير واحد ليفور تقرا شويه على l'entrepreneuriat, le cadre conceptuel ديالها, l'évolution ديال l'entrepreneuriat, تقرا شويه على l'entrepreneur. La même chose بالنسبه للمانجمنت دو بروجي, قلب خذ دي كونيسونس اللي تقدر توظفهم في كاع لي سوجي اللي ممكن يتعطاوك, سواء كانت تعطاك سوجي دو ديسيرتاسيون, سواء دي كيسيون دو ريفليكسيون, لا دي كيسيون ديريكت. D'accord.